Khoti, khotati, salam alaikum. J'espère que vous tenez le coup. Avec cette situation qui est compliquée, je pense, l'Alam Kamel. Donc, courage, courage, courage. Je tiens aussi à remercier Gardnash de s'affoler des messages d'encouragement et de remerciements. Ça fait vraiment chaud au cœur. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفونيش je me présente. أنا عتاب عندي جوليدات كنسكن في بروكسل. À la base كنت كنخدم في الدومين des ressources humaines. اي ان جور قررت نبدل المسار المهني ديالي ونخدم نخدم في التربيه ديال الدراري الصغار. دونك j'ai suivi une formation ديال la périculture et dès lors كنخدم في دي كريش à Bruxelles. قررت نحل اون شين يوتيوب باش نتقاسم مع الناس لو كوتيديان ديالي كأم و l'expérience ديالي كبروفيسيونيل في التربيه ديال الدراري. دونك غنحاول او موان مره في السيمانه نبوستي دي فيديو اللي كيتعلقوا بالتربيه ديال الدراري اي سورتو التربيه الايجابيه. دونك لي بيرسون كي سون سونسيبل لهاد لي سوجي و كيتعجبهم لي سوجي اللي كيتريتيو كاع التربيه ديال الدراري n'hésitez pas à aimer ma vidéo et à vous abonner à ma chaîne. Donc voilà. بالنسبه للموضوع اليوم هو كيفاش نقدروا نربيو الدراري بلا ما نتعصبوا معاهم بلا ما نغوتوا عليهم. سي با de la fiction, c'est possible, je vous promets que c'est possible. Donc en fait الا جلستي مع راسك ودوزتي الفيلم ديال النهار ديالك مع الدراري غتشوفي بان دائما كتعطيهم غير لي ميساج ما عمرهم كيكونوا بوزيتيف. دائما كتقولي للدري شنو ما يديرش، كتقولي له شنو يدير، كتقول له ما تجريش، ما تضربش خوك، ما تغوتش، ما تنقش فوق السداري، ما كتقولوش شنو باغيه انت يدير. دونك كيفاش انت بغيتي الدري ينفذ داكشي اللي انت باغاه، هو عارف غير شنو ما خصوش يدير، ما عارفش شنو خاصو يدير. دونك سي بوغ سا خصنا نبدلو الطريقه باش كنهضروا مع الدراري. دونك خصنا ندخلوا فيها واحد شويه ديال لا بوزيتيفيتي. خص يكون عندنا دي ميساج بوزيتيف يكون عندنا باغ اكزومبل لما نقول للدري ما تجريش، نقول له عرفتي انا خايفاك تطيح لو معاك تمشى غير بشويه، ولا ما تجريش في الدروج شد لي، نقول له عافاك اجي تمشى بشويه، شد لي في يديا في الدروج باش نهبطوا انا وياك حيت انا خايفاك تطيح. هو غيعرف بانك شنو انت خايفه يطيح داكشي علاش ماشي ما بغاش يلعب، انت خايفه عليه. دونك لو ميساج il va passer autrement. Donc voilà, donc j'insiste sur le fait que دائما يكون عندنا واحد لو ميساج بوزيتيف مع الدراري. دائما سي تري امبورطون. تاني حاجه نتاكدوا بان الدراري يفهموا شنو باغيين حنا منهم. دونك غنهبط ملي غنبغي نقول لولدي شي حاجه غنهبط عنده الميم نيفو، نشوف عينيه يكونوا مع عينيه، نقول له واش فهمتي علاش ماما ما باغاكش تجري، ولا فهمتي علاش بابا ما بغاكش تنقص فوق السداري. تا الدري يقول لك فهمت حيت ماما خايفاني نطيح. تما غتعرفي بان الميساج ديالك il va passer. Et en fait ça va pas s'arrêter لهاديك المره بوحدها، ça va se perpétuer. donc حتى المره الجايه ما غينقصش المره لان عارف انك انت خايفه عليه. et comme ça le message va passer plus facilement. ثالث حاجه هي خصنا دائما il faut donner l'impression الدراري ديالنا هما اللي كيختاروا. de toute façon le choix اللي غتعطي يعني il faut qu'on leur propose un choix limité, un choix certes qui va dans tous les cas de figure ça va nous arranger nous adultes dans tous les cas de figure. mais الدري غتعطيه l'impression انه هو اللي كيختار، انه هو ملك الساعه، هو c'est le boss de la situation. donc هو اللي غيختار. باغ اكزومبل غريب انتي باغا تخرجي تو ما بغاش يلبس لك الصباط، مشكله لا غتقول له بستي نلبس الصباط لغواتكم غيوصل مع الفاين. لا اجي ولدي شنو بغيت تلبس الصباط ولا الصنداله، انتي المهم عندك هو يلبس شي حاجه في رجليه با امبور ديك الحاجه شناهي، صباط صنداله بوط لي كان. دونك غتقول له شنو بغيتي، هو غيختار واحد في الجوج.
et donc voilà, donc plus important هو انت غتلبسي حوايجو باش تخرجوا. Et ça allez, je vais pas dire que c'est facile, hein. C'est un travail de longue haleine, c'est un travail de répétition, c'est une routine d'éducation. بحال شي واحد باغي يضعف، ماشي من النهار الاول كدير ريجيم ولا من النهار الاول كتمشي لا دو سبور راك غتخرج بواحد لو كور داتليت. نو، راه بلا بيرسيفيرونس بلو ترافاي عاد كتوصل للنتيجه نتا اللي باغيها. دونك خص لا بوزيتيف اتيتود. دائما نديرو نحاولوا واش نشوفوا واش الدراري فهموا داكشي اللي حنا باغيين نوصلوا ليهم ونعطيوهم لو شوا. دائما هاد ثلاثه لي بوين دائما نخدموهم تيوليو واحد لا روتين ديدوكاسيون، دائما يوليو عندنا ان ريفلكس. المومون فاش غتوصلوا لستاد دو ريفلكس غتولي تستعملهم بواحد الطريقه عاديه. اي اكوتي دسا كتخلي الدري تا الدري كتربي فيه واحد الثقه في النفس، واحد الاستقلاليه اللي لي بلو تار tu vas en tirer profit, je suis certaine. رابع حاجه هي دائما نشكروا الدراري ونرفعوا من المعنويات ديالهم، حيت حنا كوالدين جو بونس هادي 80% ديال الوالدين، ما غنعممش ولكن الاغلبيه ديال الوالدين عندنا on a plus facilement tendance نغوتوا على الدراري ونخاصموا عليهم نشكروهم ولا نرفعوا من المعنويات ديالهم. خصنا دائما نشكروا الدراري، سي امبورطون، حيت حنا هما ليكزامبل ديالهم. دونك الا رفعنا من المعنويات ديالهم واكدنا لهم بان داكشي اللي كيديروا راه مزيان، فرانشمون غاي allez, ça va travailler de ouf sur leur personnalité. Donc il faut vraiment remercier les gens. Par exemple, الدري ديالك خلاك تهضر ترانكيل في التليفون pendant je sais pas 20 minutes un quart d'heure، قولوا شكرا حيت خليتي ماما دوز لو كود فيل ديالها ترانكيل، شكرا حيت خليتي بابا يعيط في التليفون، شي با ولك غسل لك الماعن واخا الغسيل ما عجبكش، قولوا شكرا حيت عاونتي ماما، ça m'a vraiment aidé. Et petit à petit غير خسر المره الاولى غير خسر المره الثانيه، المره الثالثه ça va être un parfait, ça va être génial. Donc peut-être انت عاودتي الماعن المره الاولى والمره الثانيه مرات، مي غتكسبي واحد لادولت sans d'esprit، واحد l'adulte عنده واحد la confiance en lui. Donc travaillez s'il vous plaît là-dessus, c'est très important. Donc j'espère que هاد les astuces اللي عطيتكم غينفعوكم. Si vous avez d'autres sujets اللي بغيتو نهضر عليهم ونديفلوبيهم، n'hésitez pas de m'envoyer des messages ou de m'écrire des commentaires. Donc pour conclure دائما كنقول الا ما خديتش بالي من راسي ما غنقدرش ناخذ بالي من الدراري. Donc s'il vous plaît les amis, prenez soin de vous pour pouvoir prendre soin de vos enfants.